اتغزل بميكس يا ضحى. والله. يلا يا سالم انت علي، يلا يا ضحى. ايه مستحيل عيني فيها مشكلة انت مالك هسه. يلا قول يا رب، بسم الله الرحمن الرحيم. يلا يا شو مستحيين؟ يلا شو ميكس؟ لا تشدش كثير، ها عادي على الخفيف، على الخفيف كثير كثير. هو انا عادي، اما هو نعرف هو قال لي يلا يبدا ما نحبش نخليها كيكة. والله انا عادي، اما هو ما نحبش نخليها كيكة. ابو علي يا بعد قلبي يا اخوي، لك انورت يا ابو علي. يلا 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 يا ضحى. يا يلا شد حالك، شد حالك، تحمل. لا شد حالك. نفس البنت المنسية على فكرة، حرام. في شو تاكل؟ كنت اكل عنب. يا ريتني عنبة. خلص الغي الموضوع، خلص والله ما والله ما بتنفذ هاي، والله يمين بالله. وعنبة يا عنبة.